تخطف الشعاب المرجانية الأبصار بألوانها المبهرة، لكن صوراً كهذه للشعاب ذات هياكل بيضاء باتت مألوفة للغاية. حذرت الأمم المتحدة من أنه إذا ارتفعت درجة الحرارة بمعدل درجة مئوية 1.5 فإن 90% من الشعاب المرجانية في العالم ستمحى. لكن في البحر الأحمر أثبتت الشعاب المرجانية قدرتها على تحمل ارتفاع درجات حرارة البحر وتغير المناخ، وهذه الشعاب تعرف باسم الشعاب المرجانية الخارقة. لكن BBC نيوز عربي اكتشفت مصدراً خفياً للتلوث يحمل في طياته إمكانية خنق هذا المورد الطبيعي القيم. I see lead, I see cadmium, I see copper, I see nickel, I see heavy metals here. I'm finding it very alarming. في تحقيق مشترك مع وحدة الصحافة Source Material، تستخدم BBC نيوز عربي صور الأقمار الصناعية للكشف عن الأضرار التي تحصل، ولتسأل إن كان ممكناً حماية الشعاب المرجانية من التنقيب الجديد عن الغاز والنفط. اتجهت أنظار العالم إلى مصر، حيث استضاف منتجع مدينة شرم الشيخ على ساحل البحر الأحمر قمة المناخ كوب 27 برعاية الأمم المتحدة. يطالب العلماء والمجتمع المدني بأن يعلن الحيد المرجاني العظيم في مصر محمية بيئية. كحيود مرجانية أو كتراث حضاري تملكه مصر، قيمته تعدى حدود مصر وحدود الإقليمية، وأصبحت قيمة إنسانية وعالمية. قليلة جداً على الأرض هي الأماكن التي يمكن مقارنتها بالتنوع الحيوي البحري في البحر الأحمر، وهذا في معظم بفضل حوالي 2000 كيلومتر من الشعاب المرجانية الفريدة. هو حتى للسياحة هيبقى شيء كويس جداً إن أنا بسوق على Great Fringe Reef of Egypt. تعتبر السياحة واحدة من أهم مصادر الدخل لمصر، إذ تشكل نحو 12% من إجمالي الناتج القومي. الشعاب المرجانية في البحر الأحمر تتمتع بشهرة لدى الغواصين، كما أن علماء الأحياء البحرية يأتون لدراستها أيضاً. سيلفيا إيرل عالمة محيطات رائدة وترى أن الحيد المرجاني العظيم يعطي الأمل للشعاب المرجانية المعرضة للخطر في أنحاء العالم. The good news is about half the coral reefs around the world are still in pretty good shape. They can be turned and recovered because at least they're still there with the basic ingredients. But to go to really healthy places, like some of the beautiful areas that are represented in the Red Sea, especially this area that we're now identifying as a hope spot, it's a model for what can be achieved elsewhere. Or just to learn what is it about the corals in the Red Sea that makes them less vulnerable to the increased heat. ولكن في الوقت الذي قد تكون هذه الشعاب المرجانية أكثر مقاومة للتغير المناخي، فهي عرضة لخطر التلوث. وراء المنتجعات والمدن السياحية لساحل البحر الأحمر يقع خليج السويس، وهي منطقة صناعية تنتج على الأقل ربع إنتاج مصر من النفط والغاز. من الصعب إخفاء التسرب النفطي، وهو موثق بشكل جيد عبر السنين، إلى جانب الجهود التي بذلت لاحقاً لتنظيفها. لكن فريق BBC اكتشف أشكال أخرى من التلوث أقل وضوحاً لا يتم إبلاغ عنها. تظهر وثائق مسربة أن منشأة إنتاج النفط في راس شقير التي تقع في خليج السويس على البحر الأحمر تلقي في البحر بمياه هي بالكاد معالجة، وتعرف باسم المياه المنتجة. المياه المنتجة تجلب إلى السطح أثناء التنقيب عن النفط والغاز وأثناء عملية الإنتاج، ويمكن أن تحتوي على الزيت والشحم ومستويات عالية من الملح، هذا إلى جانب المواد السامة التي تشكل خطراً على الحياة البحرية. شركة بترول خليج السويس المعروفة اختصاراً باسم جابكو، والتي تقوم بتشغيل منشأة راس شقير لمعالجة البترول، كانت ملكية مشتركة لبريتش بتروليوم وشركة البترول العامة المصرية المملوكة من الدولة، وذلك ما بين عام 1999 وعام 2019. ثم باعت BP حصتها التي تبلغ 50% في جابكو للشركة من الإمارات العربية المتحدة تدعى دراغون أويل. وفي وقت لاحق من العام نفسه انطلقت جابكو بحثاً عن شركة لمعالجة المياه بعد سلسلة من الاجتماعات مع هيئة شؤون البيئة المصرية. في عام 2019
أرسلوا هذه المناقصة إلى عدة شركات. في هذه الوثيقة إذا نظرت هنا تجد أنها تعدد مختلف المعادن والكيماويات والزيوت والشحم في المياه المنتجة. تفيد مناقصة غابكو أن المياه المنتجة يتم التخلص منها في البحر بأقل معدل للمعالجة، وتذكر أيضاً أنهم بحاجة إلى إقامة منشأة لمعالجة المياه لتتماشى مع النظم والقوانين المصرية. الاختبارات التي أجرتها غابكو تظهر معدلات سامة تخالف النظم والتشريعات. هذه الصورة على تويتر التقطت عام 2020 لإحدى الشركات يقولون إنها تظهر الشكل الذي كانت عليه المياه قبل المعالجة وبعدها. مستند المناقصة يشير أن 40,000 متر مكعب في هذه المياه المنتجة يتم صرفها يومياً، وهذه الكمية تساوي سعة 16 بركة سباحة أولمبية تصب في البحر الأحمر يومياً، وهو موطن لواحد من أقيم الموارد في العالم. قام عدد من العلماء المصريين بمراجعة الأرقام وأخبرونا بما يقلقهم منها، لكنهم شعروا بعدم قدرتهم على التحدث عنها إعلانية. لكننا وجدنا العديد من الخبراء القادرين على التحدث بحرية واستقلالية. I do know that there are set values for standards for water quality that would definitely affect ecosystem health. To me, it's analogous to going to the doctor and getting a cholesterol test or getting a blood cell test, and the doctor has, a range. What's an acceptable range? And look at these numbers. They're all 0.01s and 1s, most of them. And now flip to the next one, and you have some pretty big numbers there. Yeah. So you don't have to be an expert to know that something is not right here. What does that mean for the marine life there? Each of these chemicals, some of these are elements. I see lead, I see cadmium, I see copper, I see nickel, I see heavy metals here. We know from a general scientific community that studies toxicology that these types of metals are not healthy for corals and algae and seagrass beds. It's concerning, it's alarming, and it's something that I would hope that the industry and the scientific community can get together and get a team in there to measure this stuff. الدكتورة جيرا ترويزي محاضرة في جامعة برونيل في لندن وتدرس آثار المواد السامة على الكائنات الحية. So produced water would be something that's very acidic, very salty, and that's what the data is showing us here. So this water's coming out and looks cloudy, okay? So it's opaque, it's not clear. That's not very good for corals. We're suffocating them and then shielding them from the light because of all of these suspended solids. دخول منشآت مثل رأس شقير يقتصر على العاملين في مجال النفط ومفتشي الحكومة فقط، ولذلك لم نتمكن من زيارة المنطقة لنعاين بأنفسنا الوضع ومدى التأثير. على الأرض من المستحيل تقريباً الحصول على بيانات، لكن من الفضاء اكتشفنا أن المياه ربما كانت تتسرب إلى البحر الأحمر منذ فترة طويلة. بإمكانك رؤية انبعاث أخضر اللون يبدأ عند موقع منشأة رأس شقير. عندما نكبر الصورة نرى بركتين لمعالجة المياه حيث تخزن المياه وتنظف جزئياً قبل سكبها في البحر من خلال هذا الأنبوب. طلبنا من متخصص في الأقمار الصناعية تحليل صور تاريخية لهذا الموقع باستخدام أساليب مراقبة جودة مياه متطورة. وجدوا نفس نمط التلوث المتدفق من الأنبوب الذي يمكن رؤيته بوضوح لعدة سنوات، بل وتعود بصورة أكثر خفوتة إلى عام 1985. إذن أدلة الأقمار الصناعية تخبرنا أن هذه المياه المسمومة كانت تتدفق إلى البحر الأحمر لنحو 37 عاماً. وما مدى الرحلة التي تقطعها بالضبط؟ يبين تحليلنا المياه وهي تتدفق من محطة النفط والتي يحملها التيار مسافة 20 كيلومتراً إلى الجنوب إلى منطقة تعرف بوجود الشعاب المرجانية فيها. علماء بيولوجيا محليون وعالميون قاموا بحملة نصحوا فيها الحكومة بضم المنطقة الواقعة حول رأس شقير إلى منطقة المحمية البحرية. لكن بالنظر إلى مستويات التلوث، هل سيبقى أي شيء لتتم حمايته؟ أطلس أعلن للشعاب المرجانية يستخدم صور أقمار صناعية عالية الدقة ترى فيها المرجانيات من خلال سطح الماء وتتيح مراقبة الشعاب المرجانية في العالم أجمع. وقد طلبنا من مديرها تقويم أثر رصيف رأس شقير البحري على الحياة البحرية المجاورة. This red color tells us that there's a high probability that along the coast, south of the refinery, there's quite a lot of ecosystem that contains some mix of algae and living corals and other species that would depend on this ecosystem. Certainly, I can say that
There's a lot of life along this coast. What I can say from just looking at the raw satellite data, now I've turned off everything and I'm using my experience. Look at this. We can see just visually that there's an ecosystem here. And then suddenly it's hard to see through the water. I can't even see the bottom here, even in the raw imagery, because there's this something on the surface, which looks like a pollution, like a plume. What we do know is that there's something here worth understanding and something here worth potentially saving and conserving. قد يكون الضرر الذي لحق بالشعاب المرجانية يحدث منذ 40 عاماً، وخلال نصف هذه المدة كانت شركة بي بي تملك 50% من الشركة، وباعت حصتها في جابكو في عام 2019. ويقول النقاد أن هذا كان من أجل مساعدتها على الوفاء بالأهداف المناخية. We know that big oil companies, really want to try to paint themselves as green. They want to try and flaunt their green credentials, yet at the very same time, all too often, many of them are actually spending billions lobbying governments to delay climate action. So frankly, it comes as no surprise to learn that BP and others would far rather flog off their dirtiest, most environmentally damaging assets rather than clean them up themselves. أخبرت بريتش بتروليوم البي بي سي أن بيع حصتها التي تبلغ 50% في شركة جابكو جاء لأسباب مالية، ولم يكن جزءاً من خطة للوفاء بأهداف تتعلق بالمناخ. استكشفت شركتا شيل وشيفرون مزيداً من النفط والغاز في عمليات تنقيب هنا، وعلى بعد 30 كيلومتراً فقط من المناطق المحمية. فهل تستطيع الحكومة المصرية تحقيق حماية هذه المنطقة؟ حاولنا التحدث إلى وزارة البيئة في مصر عما تواصلنا إليه من نتائج، لكن لا الوزارة ولا شركة جابكو أو مالكوها ردوا على طلب التعليق الذي تقدمنا به. من الواضح أن مصر تدرك أهمية الحفاظ على كنوز البحر الأحمر من أجل صناعة السياحة الحيوية، وذلك من أجل مستقبل عالم ما تحت البحار. ولكن اقتصادها يستفيد أيضاً من استغلال مخزونات النفط والغاز الحالية والمستقبلية. هذه المطالب المزدوجة كما رأينا يتضارب تقريباً بعضها مع البعض الآخر. إذا كانت شركات النفط المملوكة من الدولة تستطيع تجاوز التشريعات الخاصة بالبيئة من دون عقاب، فهل تستطيع مصر حماية الملجأ الأخير للشعاب المرجانية؟